عليكم حباباتي وخياتي. حبيت نزيد نوريكم اليوم هذا الموديل اللي تمشى لي بزاف والحمد لله خرج بزاف شباب. اني حطيت لكم القياسات اكيد وشحال من متر، هذا عام عام ونص، واذا قدرت من بعد رايحة نزيد نمد لكم ايضا يعني 5 سنين وهكذا اذا قدرت نصور. سمحوا لي الوقت تاعي ضيق بزاف، راني نحاول نمد لكم واش نقدر. يعني كما كنتوا تشوفوا هنا شريت يعني نصف متر، اني حاطه القياسات كما قلت لكم. عادي يعني même الا شريتو نصف متر وزادت شربت معليش عادي، كي تنقصوا في الطول شوية عادي normal، parce que انا اصلا نخدمهم شوية كبار، يعني لبسوا حتى العامين هذو. المهم اذا حبيتوا تشرو تديروا يعني كيف يقولوا مشروع تجاري، يعني شرو بزاف، ما تشروش غير نصف متر ولا، واذا حبيتي تخيطي لبنتك ولا كيما تحبي، وشرو الوان مختلفة هكذا. هذا الجزء العلوي كما نوريكم، نديروها على 4 اكيد. وهذا كما نوري لكم الفيديو normalement واضح، يعني نسي نختصر باش نحط لكم فيديوهات اكثر ان شاء الله. هنا 28 على 28 كما راه هكذا على 2، راح نديرو 28 على 28، يعني كي نقلبوه يولي كي نقلبوه يعني نطوه عفوا على 4 كامل، راح يولي 14 على 14. اذا هنايا هذا الجزء السفلي حين نديرو 4 سنتيمتر على 4 سنتيمتر ونقصوه. باقي الخطوات يعني موالفين بيها، يعني راح كيما قلت لكم نواسي المهم، نصور لكم المهم. هنايا شوفوا هذا الصدر كيما قلنا، راني عاودت لكم على واسمو parce que انحذفت لي. اذا حين ندو 5 سنتيمتر منا من الفوق، حنهبطوا منا ب6، هكذا نهبطوا منا ب8 كيما نوريكم، نرسموا، نهبطوا ايضا ب1 سنتيمتر. هنايا انا ديت 13 كامل العرض تاع يعني نصف عرض الكتفين، تقدروا تدو حتى 14، كيما حنوريكم هنا. انا خيطت للامانة على بعد تقريبا نصف سنتيم، ماشي سنتيم كامل، يعني المهم 0.8 ولا يعني تقريبا هكذا، باش جاني سوا سوا، باه ما يجيكمش بزاف كبير في الرقبة. هنايا رايحين اكيد نفتحوا، ندو 2 منهم نقصوهم للجهة الامامية، رايحين نديروا الوجه للوجه هكذا ونخيطوا نفس الشيء الجهة الثانية. من بعد خيطوا يعني الكتفين اكيد، رايحين نفتحوا هكذا كي نخيطوا هكذا، نحطوا ايضا الجزء الثاني اللي يكون ثاني مخيط ثاني وجها على وجه هكذا، وراح نخيطوا هكذا كما قلت لكم. هنا خيطت على بعد اقل من 1 سنتيمتر ونقلبوهم. اذا هنا هذا الجلال اللي ديناه 14 سنتيم هكذا نقصوه منا ويولوا عندنا 2، ورايحين نخيطوهم منا كما قلت لكم في الجبة اللي فاتت. تحبوا ديروهم مش مفتوحين كما تحبوا، انا نحب هذا الموديل تاع بكري يجي هكذا، ويعني même الا ما كانش عندكم بزاف ال volant راح يجيكم شباب. ها هي خيطت كما كنتوا تشوفوا الجانبين، فتحت كرونتيت هنايا واكيد تقصوا في الزوايا هنايا. بعد ما خيطنا كامل نقلبوه، من بعد اكيد نعاود انا نفوت عليهم بالماشينه، ومن بعد نلصق هذا اذا ونكملوا الباقي. كاين كما قلت لكم مراحل ما كان له نعاودهم لكم. راح نستعملت هذا 5000 للمتر، وهذه هي، هذو هما واجدين. ان شاء الله يكون عجبكم الموديل. هنايا خدمتهم، هذه تاع عام ديت 32 طوله، 32 طول تاع هذاك البدن بلا ال volant، وال volant 14 كيف كيفه كيما كنتم تشوفوا هنايا. خرجوا شابين. هذه وحده عام، وحده عام ونص، انا صغرت لها شوي parce que بنتها صغيرة، واستعملت هذا كما نقول لكم، نحيت منه باش درت هذاك.